السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم لا جينواز بطريقه جد مبسطه وبثلاثه المكونات فقط. غير تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تشوفوا المراحل والطريقه ديال تحضير هاد لا جينواز اللي كتكون زوينه بزاف، المذاق ديالها رائع. وغادي نخلي لكم الصور ديال بعض الحلويات اللي مصوبه بهاد لا جينواز في الاخر ديال الفيديو. ونبداو على بركه الله، نقول بسم الله. اول حاجه غادي نحتاجو، فاحنا غادي نحتاجو 5 ديال البيضات بحرارة المطبخ، ضروري ما يكونوش باردين. ناخدو 5 ديال البيضات، غادي نضيفو ليهم 7 ديال المعالق ديال السكر سنيده، وغادي نضيفو كذلك واحد شويه ديال الملحه غير البنه، ونكهه ديال الفاني. النكهات كتبقى حسب الرغبه وحسب الاختيار، تقدروا ديروا النكهه اللي بغيتو. غادي نطلعوا البيض مزيان، غادي نطربوا البيض مزيان حتى كيضاعف الحجم ديالو وكيولي اللون ديالو ابيض. وباش تنجح معكم لا جينواز مزيان، خاص هاد البيض يولي فحال اون كريم. تبقاو تطربوا في هذاك البيض حتى كيتقال لينا البيض، ماشي غير كيولي بيض وكيضاعف الحجم ديالو خاصنا نوقفوا. كنبقاو نطربوه حتى كيتقال لينا هذاك البيض مع السنيده. انا تعمدت نخلي لكم المراحل كامله. هذا واخا طلع مازال كيبان ليا مازال سائل، غادي نطلعوا مازال واحد شويه، نطربوا مازال حتى كيتقال على هذا الشكل. انتم كتشوفوا انه البيض ديالنا ثقيل، مع العلم انني مسرعه الفيديو. كنحاول نسرع الفيديو باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف. وهنا غادي نحتاجو كذلك 7 ديال المعالق ديال الدقيق اللي غادي نديروه بالتدريج. غادي نحاولوا نقسموا هذيك 7 المعالق بالتدريج، كل مره كنضيفوا نقسموهم على 3 ديال المرات، وحنا كنخلطوا من الفوق حتى لتحت غير بشويه، حيت هنا كيبان لكم بسرعه ولكن حيت مسرعه الفيديو. ما نحاولوش نخلطوا بسرعه بزاف باش ما يطيحش لينا البيض. كنبقاو نخلطوا هكا. في هذه الاثناء احنا كنكونوا سخنا الفران على 180 درجه الحراره، يعني درجه متوسطه. كنديروا لا جينواز في الوسط ديال الفران وكنخليوها طيب على حساب كل فران. هنا انا خدت معايا 15 دقيقه، ربع ساعه. خليتها واحد 10 دقائق ومن بعد شعلت عليها من الفوق ومن التحت هكا باش تحمر. وملي كطيب فاحنا كنخرجوها وكنغطيوها. الا بغينا نروليوها فاحنا كنروليوها، الا بغينا نخليوها غادي نستعملوها في حلوه لاكريم اللي هي طويله، غادي نخليوها ونغطيوها. هنا من بعد ما كنكونوا خلطنا مزيان ودخلنا داك الدقيق في البيض، غادي نحطوه في واحد اللاطه اللي غادي تدخل الفران. ضروري ما يكون فيها الورق ديال الطهي باش هكا سهل علينا اننا نحيدوها. غادي نحاولوا نقادوها مزيان باش ما تجيش لنا عوجه، وغادي نضربوا هذيك اللاطه شويه باش يخرج من الهواء ونطيبوها على هذا الشكل. كيف ما قلت من قبل بغينا نديروها سويسرول. اول حاجه غنخرجوها من الفران، غادي ندهنوها بشويه سكر كلاصي باش ما تلصقناش ونروليوها. فهي كتجي ناجحه والمذاق ديالها رائع. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك والاشتراك في القناه. هادو هما بعض الصور الحلويات اللي صوبتهم بهاد لا جينواز، كتجي رائعه. غير جربوها وخليوا لي الاراء ديالكم في لي كومونتير، ونتلاقاو في فيديوهات وحدين اخرين ان شاء الله ووصفات جديده باذن الله. كيف ما قلت من قبل، ما تنساونيش من لي لايك والاشتراك في القناه وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. شهيه طيبه، اعانكم الله.